كل سوميج البنات فيه 28 في الطول على 10 في العرض. كنهبط وندير مربع فيه 3 سنتيم، وكنهبط ب1 سنتيم من الفوق، كنسطر من ديك 3 سنتيم حتى للسنتيم اللي دخلت به، كندير ديك التقويره كما شفتوا، كنزل ب1 سنتيم من هاد الجهة وكنهبط الطول ديال هذا، كنهبط بسنتيم من التحت وكنصيب خط من تحت، هذا التحت اللي غادي يجي في القميجه، وهذا الجهة المسدوده. كنقطع هاد الجهة اللي غادي تكون التحت ديال القميجه فاش غادي تخيط مع القميجه، هذا هو التحت. وهنا الفوق هذا كنطوي الثوب على 4، كنشد ب les épingles. المهم القياس ديال السوميج اللي عندكم ديال ال col ديالو، كنحاول نخلي واحد نصف سنتيم في الجوانب، اما من الفوق ومن التحت كنقدر الا كنت انا زايدة سنتيم في ال patron ما غاديش نزيد شي سنتيم. الجهة البنات اللي غادي تكون مخيطه مع القميجه كتكون مسدودة، والجهة من الفوق البنات مفتوحة، لانها خصها باش تبقى تجي على شكل col. ولهنايا كنقلبو وكنخيط، كنخلي واحد تقريبا واحد 3 سنتيم باش نقلب الخياطة للداخل، نقلب هاد ال col، وكنخيط على بعد واحد نصف سنتيم من هاد الجهة ومن هاد الجهة. هنايا خليت كما شفتوا، خليت في الوسط واحد 3 سنتيم حتى 4 باش نقلب هذاك ال col، وكنخليها في الوسط باش يجيني قريب منه ومنا، باش نقلب ال col من ديك البلاصة. هنا كنكرانيها البنات، كنقطعو تقطيعه خفيفة في الجوانب، في الجهات اللي كيكونوا دايرين من الاحسن نديرو لهم نكرانيهم. صافي. هنا كنجيب ستيلو او قلم او طورنيفيس وكنخرج ديك القنوه تاع البنات باش كان يتسرح ليا الثوب ما كيبقاش داخل. ضروري البنات نستعملوا هذه العملية هذه. صافي البنات، هنا كندوز عليه بواحد الخياطة في الحرف ديال هذا ال col البنات، من الفوق ومن التحت، من الجوانب عفوا ومن الفوق. اما التحت كنخليها البنات لتحت هو اللي غادي نخيط على القميجه او الفستان. هنا ديك البلاصة اللي خليت مفتوحة البنات، ديك 4 سنتيم كنخيطها، كتجي هنا في الوسط، وكنحاول نخرجها البنات، راه ثوب كريب هذا كيدخل. صافي كندور بشوية البنات في ديك الجوانب اللي فيهم الدورة باش كي يتسرح ليا وكي يولي نازل الثوب. هنا كندوز على ديك 3 سنتيم ديال ال col officier كندوز عليها. هنا البنات كنجيب ال col كنقسمو على النصف من الظهر ومن القدام، وكنحط فوق ال col، كنخرج من ال col 1 سنتيم البنات، وكنمشي نخيط فوق السرجي البنات من البداية حتى النهاية. كما شفتوا كنخلي سنتيم ديال ال col خارج، والسرجي اللي في القميجه او في الفستان كنخيط عليها البنات قياس الصباط. صافي، وكنقلب البنات ونخيط هذاك السنتيم اللي خليت، كنرجعو كنخيط له على الحرف ديالو البنات. هنا كنفيني البنات ال col بطريقة سهلة وبسيطة البنات. بالنسبة للمبتدئين كندير surpiquage البنات في الجوانب. صافي، هنا كيكمل عندي ال col البنات، كيجي رائع وسهل، بطريقة سهلة بزاف بزاف. ما عليكم غير تتابعوني، وما تنساونيش من like واشتراك، والى اللقاء.